أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. الله. ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. ليلا من المسجد الحرام إلى
माशाअल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह इन्नहु हुवस्समीउल बसीर। माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह ज़ुर्रियत मन हमलना मअ नूह इन्नहु कान अब्दन शकूरा। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वसीक़ الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। वक़ाल लहुम ख़ज़नतुहा सलाम वक़ाल लहुम ख़ज़नतुहा सलाम सुभान अल्लाह। وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह।
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ فنعم أجر فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى
إنه يعلم الجهر وما يخفى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد فزد سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء الله سبحان الله سبحان الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم